السلام عليكم، يومكم سعيد مشاهدي الكرام. هذا الفيديو هو قصير بسرعه. شوفوا هذه الصورة الخوت، هذه في مدينة الصخيرات في حي البساتين. الناس اللي استافدوا مؤخرا او تعوضوا مشاو الصخيرات اللي كانوا في البرارك في جماعة تماره. الان كما كتشوفوا الخوت ان هاد الناس هادو يعني كيخدموا على روسهم وداروا شي دار كروسات، شي دار فراشه، شي هذا. المهم جاو في الطريق تما وكيبيعوا يشريو، داروا بحال الجوطيه. المهم كل واحد تيدي 50 درهم في النهار، 100 درهم باش يقوتوا وليداتهم وكذا باش يعيشوا. دابا الغريب في الامر هما هذوك الحوانت الخوت، هذوك الحوانت هذوك اللي هما مسدودين. علاش مسدودين؟ وهذوك الناس علاش ما يكونوش في ذوك الحوانت؟ هذا هو السؤال. ولا هذوك الحوانت تباعوا في الوقيته اللي هذوك الحوانت تباعوا في الوقيته اللي تباعوا في الارض، ماشي معقول. المهم الخوت تابعونا على هذا الموضوع، راه ان شاء الله غنهضر على هذا الموضوع بالتفصيل. تابعونا، واللي شاف هذا la vidéo partager، فيديو قصير ولكن ان شاء الله غادي ندير فيديو على هذا الموضوع بالتفصيل. الناس ديال الصخيرات.